السلام عليكم ورحمه الله الاخوان، تبارك الله عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نتكلموا على لوتوماتيزم فيغا بوغ البورت باسكيلونت. ما سبقناش كنا تكلمنا عليه. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا غير لا بارتي دو كوموند، يعني غنشوفوا البارامتراج ونشوفوا لي بارامتر لي لوجيك كوموند، و لا بارتي ميكانيك يعني لانستالاسيون ديال لي زاكسوار ميكانيك غادي نشوفوهم ان شاء الله في الفيديو القادم في الشونتي كيفاش كنركبوا داك الشيء. نشوفوا اليوم البارامتراج ديال لوتوماتيزم فيغا. هذا كيجي فيه الموتور وكتجي فيه لا كارت ديال لي كاس كوموندي كيجي انتيغري. كيجي هيدا كتجيني عنده لا كارت كوموند هي هادي، وبارتي ديال الموتور كتجي هيدا. كاين هنا كوندونساتور، وهنايا عنده لي فان دو كورس. هنا كاين لي فان دو كورس دوفيرتور و دو فيرميسور، كاين جوج، كاين واحد هنايا ادروات و اغوش. ندوزو لاكارت. الا خدينا الموتور هيدا ديبلوك نيوت، ندوزو لاكارت، ندوزو للبرونشمون. طبعا هنايا كاين لونتين، وهنايا هاد لابروش هادي بوغ لو ريسيبتور ام ار 2. هذا مارو ندوزو لهاد البورني هذا اللي مهم. هنايا الفازون نوتر، وهنايا بي ان، هنايا الفازون نوتر، هنايا بي ان بي 2. هذا ستان كونتاكت، هذا الكونتاكت ديال لوميير كورتوازي. سبقنا تكلمنا عليه في واحد الفيديو ديال مع البورت باتون. هذا ستان كونتاكت سيك هنايا. الا بغيت تخدم شي ايكليراج ولا بلونطري ولا شي ايكليراج جرده ولا شي حاجه يشعل اون كا ديال لا مانوفر ديال الموتور. هنايا كاينه لا لومب ديال كلينيوتمون، لومب كلينيوتمون ما بين جي 9 و جي 7، جي 9 و جي 7. هنايا لومب كلينيوتونت. هنايا كاينه جي 6، هنايا 24 فولت بور لاليمونطاسيون ديال لي فوتوسيلول. كاينه 24 هنايا كومان، 24 كومان، هذا فيه 24 فولت. جي 5 كونتاكت فوتوسيلول، و جي 4 كومان ديالو، هذا ستان كومان جي 4 كومان. هنايا جي 5 كونتاكت فوتوسيلول. دونك غادي الفوتوسيلول غادي نبرونشي واحد في جي 5 واحد في جي 4. ستوب كاين في جي 3، هذا ستان كونتاكت هنايا خصو يتشاد هنايا ما بين جي 4 و جي 3، جي 4 و جي 3. هنايا كاينه لا كوموند ديال ستار ديال البوطون بوسوار، وهذا و جي 1 هنايا ستان كونتاكت اللي خصو يتسد. هذا ايدج بحال الشكل ديال ستوب هنا في جي 1. نعطيوه لاليمونطاسيون ونشعلوه. نادي برونشي لاليمونطاسيون، ها هو يشعل. قبل ما ندوزو لاول بروغرام، من الاحسن هاد لي فان دو كورس اللي كاينين هنايا، بما ان الموتور كيجي فيه لي فان دو كورس، خصنا نريكلو هاد لي فان دو كورس. كنديبلوكيو الباب، من بعد ما كنبرونشيو نفيكسيو هاد بارتي ميكانيك مع الباب وهذا كلشي. كنعليو كنديبلوكيو الموتور، نعليو الباب ونريكليو الفان دو كورس فلوفيرتور، نفتحو الباب كامل ونريكليو هذا حتى نسمعو واحد كليك بحال هاد الشكل هذا، ونزيرو هذا. وكذلك عاود نمشيو الفان دو كورس ديال فيرميتور اللي كيجي ادروات، عاود نهبطو الباب ونرخفوها واحد شويه. كذلك في الاوفيرتور نرخفوها واحد شويه، نعطيوها واحد شويه ديال لو جو، من بعد نريكلو، من بعد ناجيستيو على هاد لو طون هذا، على لو طون، على هاد الريكلاج. قلنا نهبطو الباب، نسدو الباب ونرخفوها واحد شويه ونريكلو هاد الفان دو كورس هذا حتى نسمعو ديك الكليك بحال دابا هيدا، حتى نسمعو هاد الكليك هذا، ونسيريو هاد لي بولون. عاد نديرو البروغراماسيون ديالنا باش ما تخرجناش شي حاجه على السيطره. اون فوا فيكسينا هاد لي فان دو كورس، خصنا نديكلاريوهم في المنيو. اول حاجه نمشيو نديكلاريو في المنيو. اذا نمشيو نبروغرام اللي هو fc.en. fc هادي fc.en. اذا عندنا 3 بوسيبيليتي، اما نعملو لا نو
اولا نعملوها ستوب اولا نعملوها رالونتيسمون. هنا في رالونتيسمون لاكارت كتكوموندي كتحكم في الرالونتيسمون، يعني قبل ما تسد الباب ولا هذه كتعمل ديك الرالونتيسمون، اولا تعمل ستوب يعني ما كاينش رالونتيسمون. اذا كاين دو شوا، كاين اما ستوب لابورت حتى كيديزاكتيفا ديك الفان دو كورس عاد كتوقف، اولا الرالونتيسمون كيدير لنا الرالونتيسمون قبل ما توقف. سا ديبون ديال لو طون دو طرافاي. اذا نخليوها مثلا ستوب ونعملو اوكي ونخرجوا بهذه الطريقه هذه. تنجيو نفهم هذه اوكي نو، كنعملو يس سي، كنعملو اوكي كنخرجوا. اذا لي بروغرام برينسيبال اللي كنديرو غالبا كناجوستيو على لو طون طرافاي، كنمشيو طون ديال طرافاي. هذا الطون دوفيرتور، وكاين طون ديال سي اش. طون سي اش هو طون دو فيرميتور. طون دوفيرتور كنعطيوها ان طون كيلكونك، دابا نخليوها باغ اكزومبل هيدا تنشوف واش غادي يخدمنا ولا ما يخدمناش. اوكي. وكاين هذا لو طون هذا ديال الفيرميتور حتى هو عاود كنعملو اوكي وكناجوستيو عليه، كاين اما كنزيدو اولا كنقصو. كاين هاد الدير، هذا هو السونس ديال الموتور. الى سبحان الله الى الموتور دار سونس كونترير، يعني اونكا مثلا ملي كتكون الباب كتسد وكتضغط على فوتوسيل الباب كتولي كتزيد تسد، كيكون هنايا الموتور كيدور بالمقلوب، يعني خصك تقلبلو لو سونس دو روتاسيون، تقلبلو سونس دو روتاسيون بهذا الشكل هيدا، اما اينو ولا نور، كتجي بار ديفو كتجي نور. كاين هاد بوت هادي لا بويسونس ديليفري او لا بويسونس ديليفري الموتور. اذا بغيتي تزيد فيها لا بويسونس، هي كتجي فيها 60%، تقدر تزيد فيها 65 70% الى اخره، اولا تنقص. خليوها هنايا بار ديفو 60. كاين هاد تي بي اس او، هذا لو ديماراج غالونتي. هنايا الموتور كيديماري ا فيتيس ريدوي واحد سيرتان طون اللي هو 0.5 سكوند، يعني نص ثانيه. هاد لو طون هذا ريغلاب، تقدر حتى كيمشي من 0.5 سكوند حتى 30 سكوند ا فيتيس ريدوي في الديماراج. وكاين لو طون ديال الرالونتيسمون، كاين هاد الطون دو رالونتيسمون حتى هو مهم عاود. هذا لو طون دو رالونتيسمون هذا مثلا كتبقى مثلا الى نعملو اوكي ما بين طون دو رالونتيسمون. هادو بوندون لي سكوند الاخرانيه لو موتور كيريدوي لا فيتيس ديالو، سواء هي كتجي بار ديفو فيها 6 سكوند، يعني في 6 سكوند الاخرانيه كيريدوي لا فيتيس. هاد لو طون هذا الي اجوستابل، تقدر اجوستي، تقدر تيليمينيه كاع. كاين الفوتوسيلول عاود. الفوتوسيلول الى كانت عندك خدامه ولا ما خداماش بحال هاد اولا البوطون ديال ستوب هنايا ني با اكتيفي. هاد البوطون ستوب اللي كاين هنايا ني با اكتيفي، بغيتي تاكتيفيه كتعمل له هادي ولا هادي، سا ديبون ديال الشوا اللي غادي هذا. كاين هاد الفوتوسيلول عاود تاكتيفيها ولا ديزاكتيفيها نو. وكاين لو طون طرافاي حنا شفناه. وكاين لابرونتيساج اوتوماتيك، عاود، ولكن ا كونديسيون خصك تريقل لي فان دو كورس. تجي هاد ابر هادي ابرونتيساج هادي نو، تعمل له يس، غير تعمل له اوكي غادي يعمل لابرونتيساج اوتوماتيك لراسو. نعملو نو ونخرجو ونخرجو. هادشي ما كاين. وباقي الفيديو ان شاء الله غادي باقي لي ديتاي غادي نشوفهم في سير شونسي باش نشوفوا لي ريغلاج اكزاكت اللي كنديرو. كيفاش البروغراماسيون كنعملوها بلا فيشور، يعني بالتكست كيعطينا ابيشينا لو تكست. ونفس برانسيب كاين في الاوتوماتيزم ديال بورت كوليسونت. سبق كانوا سولوني شي اخوان على بروغراماسيون ديال موتور بورت كوليسونت. نفس برانسيب عندهم، نفس برانسيب، نفس تقريبا نفس البروغرام. يعني الا ضبطتي هاد البروغراماسيون هي اخرى غتجيك ساهله، ما فيها حتى شي حاجه. هادشي ما كان الاخوان بالنسبه للفيديو اليوم. السلام عليكم، تسناوني في الفيديو اخر باش نكملوا لابارتي ميكانيك.